هو ماشي معلم رقم 20، هذا normalement المعلم رقم 1، بصح حنا شغل درنا دوره هكذا. المهم بلادي وان جارت علي عزيزة، وقومي وان ذلوني كرامة. تحيا الجزائر، تحيا فلسطين، وربي يرحم الشهداء ومقام الشهيد. المهم منظرة رائعة جدا منا، الله يرحم الشهداء. اوه منظرة هايلة الله يبارك. يتلاقاو مقام الشهيد مع الله يبارك ما شاء الله، صلوا عليه. هذو زوج من ابرز معالم الجزائر العاصمة ولا الجزائر كاع. على كل حال زيدوا صلوا عليه.